Et dans le débat, le deuxième principe de la thermodynamique. Alors, prenons un système thermodynamique S, par exemple un gaz. Donc, ce gaz est composé de plusieurs particules, des molécules NAF, le gaz. Donc, les particules sont ordonnées d'une certaine manière. مرتبين بواحد الطريقة محددة. ياك افترضوا بلي عندنا واحد لا température T. ناخدو هاد لو غاز à base température. Donc, كاين واحد لو موفمون ديال هاد لي بارتيكول هادو. إلا خدينا طومبيراتور صغيرة كيما قلنا، هاد لو موفمون غادي يكون صغير. كل ما ارتفعت درجة الحرارة، كل ما تزادت لاجيتاسيون تيرميك، كل ما هادوك لي بارتيكول غادي يبقاو يتحركو بالزربة ويبقاو يوقعو ليا اصطدامات دي شوك. دونك غادي يكون واحد الترتيب محدد. كاين واحد لوردر ان سيغتان اوردر ديال هاد لي بارتيكول. غادي ناخدو لو ميم غاز مي اون فا شوفي. غادي نحاولو اننا نرفعو on va élever la température T. Donc T' supérieur à T. Donc le mouvement des particules غادي تزاد. غادي تزاد la vitesse ديال les particules, غادي تزادو les chocs. ف شنو غادي يوقع؟ Le système est donc plus désordonné. هذاك الترتيب اللي كان في الأول ما غاديش يبقى. ما غاديش نبقى نشوف واحد الترتيب محدد لأنه كثرات الحركة كثرات les mouvements ديال هاد les particules ديال le gaz. Donc on va présenter une fonction qui va mesurer la désorganisation ou le désordre microscopique du système thermodynamique. La fonction est l'entropie. Donc, le deuxième principe de la thermodynamique. Donc là, l'énoncé. Lors de l'évolution infinitésimale d'un système physique fermé, la variation d'une fonction d'état, extensive, conservative, le premier principe. La variation d'une fonction d'état extensive et conservative appelée entropie. Entropie S du système est donnée par D de S est égal à la chaleur élémentaire sur la température T sigma plus l'entropie élémentaire. كل حاجة غادي نشوفو اشنو كنقصدو بها. هذا هو لو دوزيام برانسيب. كاينين بزاف ديال لي تيكست ديال لو دوزيام برانسيب خدينا واحد فيهم، لكن العلاقة بالنسبة لينا هذه هي المهمة. غادي نشوفو كل حاجة شنو كنقصدو بها. دي دو اس قلنا هي لونتروبي élémentaire هادي l'entropie حيت خدينا دي دو اس ماشي اس دونك l'entropie élémentaire هادي la quantité de chaleur élémentaire donc la quantité de chaleur élémentaire échangée avec le milieu extérieur T sigma هذه la température du système à l'interface يعني شنو؟ عندي ان سيستم فيرمي، المهم ان سيستم تhermodynamique، يعني كاينه واحد لا سيرفاس فيرمي ياك كيديليميت ان فوليوم، كاينه واحد المساحه اللي كتحصر واحد الحجم، يعني الجناب ديال هاد السيستم، هاد الجناب هادو عندهم واحد لا طومبيراتور، هاديك هي تي سيغما. دونك لا طومبيراتور ديال لا فرونتيير ولا ديال l'interface هي T sigma. Et finalement, delta SI, l'entropie
élémentaire créé dû à toutes les modifications internes au système. Entre parenthèses, les phénomènes irréversibles. يعني عندي واحد لا ترانسفورماسيون تhermodynamique كل ما عندي واحد لو فينومين irréversible كل ما كبرات هاد القيمة ديال دلتا اس اي ديال هاد لونتروبي إليمونتير. دونك هاد لونتروبي دلتا اس اي كتكبر كل ما تزادو عندي لي فينومين irréversible. اشنو هما لي فينومين irréversible؟ شنو كنقصد بهم؟ ان فينومين irréversible هو ان فينومين اللي الا مشى فواحد لو سونس ما عندناش الحق ولا ما نقدروش اننا نرجعوا لو سونس انديريكت. مثلا اون ترانسفورماسيون او اون رياكسيون شيميك دون ان سول سونس. الا عندي اون ترانسفورماسيون شيميك اللي كتمشي في ان سونس واحد، مثلا الاحتراق مثلا، واش يمكن ليا نرجع للور؟ واحد الورقه بدات كتحرق، واش يمكن ليا ندير شي خطوه باش الاحتراق يرجع للور والورقه ترجع كما كانت في الاول؟ مستحيل تكون هاد القضيه. دونك هاد لا رياكسيون هادي راه ان فينومين irréversible. لو ترانسفير تيرميك حتى هو ما تيمكنش ليا نرجعو. عندي ان كور لا طومبيراتور ديالو هي 50 درجه، ان اوتر لا طومبيراتور ديالو هي 25. الا قاسو بعضياتهم فهداك اللي عنده درجه حراره كبيره غيبدا ينقل اون كونتيتي دو شالور لهداك اللي عنده طومبيراتور صغيره. داز واحد شويه الوقت، هداك ما بقاتش عنده 50 ولات عنده 35، الاخر ولات عنده 35 مثلا. واش يمكن ليا ندير شي حاجه باش هداك اللي كانت عنده 50 ترجع له؟ ما عنديش الحق ولا ما نقدرش ندير هاد القضيه. دونك لو ترانسفير تيرميك راه حتى هو ان فينومين irréversible. اذا كل ما تزادوا هاد لي فينومين irréversible كل ما كبرات هاد لونتروبي élémentaire créée due aux modifications internes du système delta SI. دونك عرفنا كل حاجة شنو كنقصدو بها في هاد لو دوزيام برانسيب. دي اس تيغالا la chaleur élémentaire sur la température de l'interface plus l'entropie due aux modifications internes. Donc des résultats كيفما شفنا مع l'énergie interne قلنا une fonction conservative, une fonction d'état conservative. Donc delta S ne dépend pas du chemin suivi, ne dépend pas du chemin suivi. Delta S d'un cycle est égal à 0. هاد السؤال دابا si la transformation est réversible. عطوني دابا le deuxième principe de la thermodynamique, il est quand la transformation réversible. Donc, ds est égal à la quantité de chaleur élémentaire, elle a T sigma شنو هي نفسها T la température ديال extérieure غتكون هي la température ديال le système plus شنو كتساوي هاد l'entropie هادي دلتا اس اي كتساوي زيرو، حيتاش لا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل بمعنى ما عنديش دي فينومين ايريفيرسيبل اللي تيخليو انها تكون عندي هاد دلتا اس اي. اذا شنو كتساوي زيرو. دونك كتبقى عندي دي اس تيكالا دلتا كيو سور تي. دونك شنو كنكتبو هنايا؟ هاديك لونتروبي إليمونتير دلتا اس اي تيكالا زيرو si la transformation est réversible. Il est quand la transformation est réversible, alors delta SI est strictement supérieur à 0. Ça fait le deuxième principe dans le cas d'une transformation réversible. ممكن نزيدو هاد دلتا كيو على تي سيغما كنرمزولها بدلتا اس او كتسمى لونتروبي élémentaire حتى هي élémentaire échangée.
تساوي la quantité de chaleur et la température de l'interface. Alors غادي نشوفو le cas, donc شفنا le deuxième principe dans le cas d'une transformation réversible. D'abord غادي نشوفو une transformation réversible et adiabatique. Donc في هاد الحالة غتكون delta Q, la quantité de chaleur échangée nulle, car la transformation est adiabatique. On rejoint le deuxième principe dans le cas d'une transformation réversible. Je note prendre ds est égal à 0. ds égale à 0, يعني شنو؟ يعني l'entropie S est constante. Donc في الحالة هذه, on dit que la transformation est isentropique. Isentropique يعني la température demeure constante dans cette transformation. نزيدو واحد القضية كان خاصنا نشوفوها في l'énergie interne وفي l'enthalpie. إلا كانت du égale à 0 ماشي دلتا U égale à 0 du حيت ملي كتكون du égale à 0 يعني هنا l'énergie interne راها constante في la transformation كاملة ملي بدات حتى سالات نفس l'énergie interne à chaque instant. لكن ملي تنكتب دلتا U égale à 0 هنا كنقصد غير ليطا إنيسيال و ليطا فينال. نفرقو بين هاد الجوج هادو حيت إلا كان دلتا يو إيكال زيرو مثلا شفنا غير في ان سيكل، غير في ان سيكل كتكون دلتا يو إيكال زيرو، ولكن هنا تنشوفو غير ليطا إنيسيال ليطا فينال، ما تنشوفوش الوسط ليطا انترميديير. دونك دابا كنهضر على إلا كان دي يو إيكال زيرو يعني بلي يو إي كونستونت، وهنا تنهضرو على اون ترانسفورماسيون إيزو إنرجيتيك. هادو يعني غير سميات تقدرو تشوفوهم. وإلا كانت دي اش إيكال زيرو هنا اش إي كونستونت تنهضرو على اون ترانسفورماسيون إيزونتالبيك. هادو اونتر بارونتيز. حنا بالنسبة لينا هضرنا دابا على اون ترانسفورماسيون ريفرسيبل إي أدياباتيك. Donc, dans le cas d'une transformation réversible et adiabatique, S reste constante. On dit que la transformation est isentropique. غادي نبينو دابا deux égalités كيتسماو les identités thermodynamiques. غادي نستعملوهم باش نبينو هادوك لي لوا دو لا بلاس اللي كنا ديجا بينا pour une transformation adiabatique réversible. Donc شوفوا معايا غادي ننطلقو Mais le premier principe, du égale à la quantité de chaleur échangée plus le travail échangé. نزيدو عليه le deuxième principe اللي كيعطيني بلي la quantité de chaleur échangée كتساوي T fois ds. Donc من هنايا pour une transformation réversible, ds est égal à la quantité de chaleur échangée sur la température, donc la quantité de chaleur est égale à T fois ds. Donc شنو غادي يبقى عندي du est égal à T fois ds plus le moins P fois dv. P extérieur à تساوي P حيت خدامين في une transformation réversible. Donc هادي كتسمى les premières identités thermodynamiques. غادي نمشيو دابا l'entropie. Donc l'entropie شنو كتساوي اش؟ هي U plus PV. نديرو لا ديفيرونسيال. دونك DH شنو كتساوي؟ هي DU plus DPV. شنو هي DPV؟ هي P fois DV plus V fois DP. DU غادي نعوضها من la première identité تبقى T fois DS moins P fois DV plus P fois DV plus V fois dp. ثم غادي نختزلو تبقى عندي la deuxième identité thermodynamique dH est égal à T fois ds plus V fois dp. Donc هادي la deuxième identité thermodynamique. كنعبرو على la différentielle ديال H
ولا différentiel de U en fonction de l'entropie, en fonction de la différentielle de l'entropie. إذا دابا غادي نخدمو pour un gaz parfait، غادي نرجعو نخدمو pour un gaz parfait، غادي نخدمو في l'adiabatique réversible. Une transformation adiabatique et réversible d'un gaz parfait. غادي نبينو هاديك P fois V à la puissance gamma est constante. غادي نرجعو لهاد لي زيدونتيتي thermodynamiques. قلنا بلي pour une transformation adiabatique réversible ds est égal à 0 ياك. دونك شنو يبقى عندي؟ غتبقى عندي du كتساوي موان بي فوا دي في و دي اش كتساوي في فوا دي بي. غادي نقسمهم على بعضياتهم، تبقى عندي دي اش على دي يو، ولا ندير دي يو على دي اش اللي بغيت، شنو كتساوي موان في سور بي فوا دي بي سور دي في. ومن جهة أخرى شنو كتساوي دي اش en fonction ديال سي بي؟ هي سي بي فوا دي تي، هادشي بوغ ان غاز بارفي. وشنو كتساوي دي يو؟ هي سي في فوا دي تي. دي تي غتمشي مع دي تي، سي بي على سي في شنو هي؟ هي غاما، لو كوفيسيون دو لا بلاص. الوغ بينا لو كوفيسيون دو لا بلاص دابا. دونك شنو بقى عندي؟ موان في سور بي نعاود نكتبها فوا دي دو بي سور دي دو في تيكالا غاما. غتعطيني بلي موان دي دو بي سور بي تيكالا هاديك موان في سور دي في غنديها للجهة الأخرى، تبقى عندي دي في سور في فوا غاما. وهاد العلاقة هادي إلا درنا لها لانتيغراسيون، الوغ ديجا هاد الخطوات كنا درناهم، راه كنا وصلنا لهادي، درنا لانتيغراسيون، دخلنا لانتيغرال، دخلنا بينا الآلان، وبينا في الآخر بلي بي فوا في على بويسونس غاما إت اون كونستونت. دونك هادي هي المهمة، ومنها كنستنتجو هادوك لي دو زوطخ اللي فيهم تي مع في واللي فيها بي مع تي، يعني لي لوا دو لا بلاص اللي كنا ديجا شفنا. الوغ نحسبو دابا l'entropie d'un gaz parfait. Alors غادي ناخدو la première identité thermodynamique. Donc نرجعو هنايا du est égal à T fois ds moins pi fois dv. ومن هنايا غادي نخرجو دي اس ونانتيغريو، يعني من دي اس ندير لانتيغرال غنحصل على اس، ولا نحصل على دلتا اس. دونك دي اس شنو كتساوي؟ غادي ندي هاديك بي فوا دي في الجهة الأخرى ونقسم على تي، غتبقى عندي دي يو على تي بلوس دي يو على تي بلوس بي على تي فوا دي في. من بعد دابا يمكن ليا نانتيغري دابا. دونك هاد دي يو باش نعوضوها بسي في فوا دي تي. دونك كتبقى عندي دي اس كتساوي سي في فوا دي تي على تي بلوس، هنا عندي هاد بي غنعوضها ب ان ار تي على في، كتبقى عندي ان ار تي على في فوا تي فوا دي في. الوغ غتمشي تي مع تي تبقى عندي ان ار فوا دي في سور في، ان ار فوا دي في سور في. غادي ناخد هاد لا ريلاسيون هادي اي جو في لانتيغري، غادي ندخل لانتيغرال. لانتيغرال ديال دي اس شنو هي دلتا اس، يعني اس فينال موان اس انيسيال، يعني غندير لانتيغرال من تي انيسيال تي فينال، ولا من ان بوان ا لان بوان بي بصفة عامة. حيت فاش كندير لانتيغرال منديرش غير لا طومبيراتور، ندير ان بوان، هاد لو بوان معرف بلا طومبيراتور بلا بريسيون وحتى
بلو فوليوم، لأنه تلاحظو بلي هنا غنانتيغري على لا طومبيراتور وهنا غادي نانتيغري لو فوليوم، دونك خاصني ندير بصفة عامة أو بي. دونك دلتا اس اشنو كتساوي؟ لي هي اس بي موان اس ا كتساوي سي في فوا دونك الانتيغرال واحد على تي دي تي شنو هي ال ان دو تي، دونك ال ان دو تي من ا ل بي بلوس ان ار فوا ال ان دو في حتى هي من ا ل بي، دونك كتبقى عندي سي في ال ان دو تي بي موان تي ا هي ال ان دو تي بي سور تي ا بلوس ان ار ln de VB moins ln de VA هي ln de VB sur VA. Donc هذه هي la variation de l'entropie pour un gaz parfait. اعتمدنا على la première identité thermodynamique، يمكن لينا نعتمدو على la deuxième identité thermodynamique هذيك اللي فيها l'entropie، هذه اللي فيها l'entropie la deuxième. نفس الحاجة غادي نخرجو دي اس من هنايا وغادي نديرو لانتيغرال، غادي نحصلو على اون اوتر فورمول ولكن في الاخر راهم متساويين، متفقين؟ دونك سالينا من لو دوزيام برانسيب دو لا تيرموديناميك، شفنا الامور الاساسية. دابا غادي ندوزو لي موتور اولا لي ماشين تيرميك.